الإيمان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد مظهر لطفه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والقحط والغرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس مطهر معتن منور من بلاد الحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر الوران والهدى في الغرف ازواج الجميل الشمس بين صاحب الجود والكرم. والله عاصم جميل الخادم والمعراج السفر والسدرة المنتهى مقام قوس المطلوب والمطلوب والمقصود موجود. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين حديث الغالبين رحمة العالمين واحد الله أشهد مراد المجتمع شمس العارف لسراد ساكن الوحي المقرب المحب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد ثقل النبي محرمين وعمل قبلة وسنة في الدنيا وحبوبها بالمشرق والمغرب الجد الحسن والسلام والخاتم محمد الأمين ونور الله. أيها المشتاقون بنور جماله صلى الله عليه وآله وسلم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إله العالمين يا الله العلماء ورثة الأنبياء صلى الله عليه وسلم كسل ولنا رضي الله عنه كلام تلاوة كلام باقي دين إسلامي بركنا من التفسير بركنا قبول مستجاب وشكرا إلا كحقه حقانية المعيد تلاوات بين كريم وشتم العفو والجزر وسيا آمين يا رحمة سنشمل سكري بركة ربوبية قبول مستجاب وشكرا لا إله إلا الله ولا شريك له. اللهم اغفر لنا سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله